بسم الله الرحمن الرحيم. ألحان وأشجان. أتذكر ليلة وقد اجتمعنا على طيب الغناء إلى الصباح، ودارت بيننا كأس الأغاني فأسكرت النفوس بغير راح، فلم تر فيهم إلا سكارى سرورا والسرور هناك صاحي. إذا نادى أخو اللذات فيهم أجابا له حي على السفاح، ولم نملك سوى المهجات شيئا أرقناها لألحاظ الملاح. عشق وضياء. ماذا أقول عن الغناء؟ صوت العصيان وعدو القرآن ومزمار الشيطان والحجاب الكثيف عن الرحمن. وما أدمن عليه عبد إلا استوحش من القرآن والمساجد، وفر عن كل راكع وساجد، وغفل عن ذكر الرب المعبود، واستأنس بأصوات النصارى واليهود، وابتلي بالقلق والوساوس، وأحاط به الضيق والهواجس. فلو رأيتهم عند سماع الغناء وقد علت منهم الأصوات وهاجت منهم الحركات، يتمايلون تمايل السكران ويتكسرون تكسر النسوان. وكم من قلوب هناك تمزق، وأموال في غير طاعة الله تنفق. يدري عن المغنية فلانة كيفية أكلها، لون ثوبها، مقاس حذائها، عدد حفلاتها، أسماء ملحنيها. ويدري عن المغني فلان عن سيارته، عدد أشرطته، ألحان أغنياته. وكأن أحدهم عالم جليل أو داعية النبي. ورأت عائشة رضي الله عنها رجلا يحرك رأسه طربا يمنة ويسرى، فقالت أف شيطان أخرجوه. يهتز فؤاده كلما سمع صوتها أو رأى صورتها. وكم من فتاة عفيفة سمعت مطربا فاجرا اشتاقت إلى صوته وصورته، فلا تعجب إذا رأيته أو رأيتها يعلقون الصور ويجمعون الأشرطة والقلب يهوى ويتمنى. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. وصوت الشيطان هو الغناء. يحضر معه الشيطان ويغلب على الإنسان، فما بالك إذا اقترن بكلمات رقيقة وألحان صفيقة، فهو أهل عند ذلك أن يغلب على الألباب. فهو اللهو والباطل والزور والمكاء والتصديق ورقية الزنا وقرآن الشيطان ومنبت النفاق في القلب والصوت الأحمر والصوت الفاجر وصوت الشيطان ومزمور الشيطان والسمود. أسماؤه دلت على أوصافه، تبا لذي الأسماء والأوصاف. ألحان وأشجان. العزف والرقص والمزمار عدتنا، والخصم عدته علم وآلات. تقود أمتنا في الحرب غانية، والجيش في الحرب قد ألهته مغنات. كم بددوا المال هدرا في مبادلهم، وفي ليالي الخنا ضاعت مروءات. ربح البيع أبا يحيى، فقال والله الذي لا إله إلا هو إنه الغنى. صدق ابن مسعود وإن لم يقسم. فماذا يقول ابن مسعود؟ لو رأى زماننا هذا أصبحت الأغاني تسمع في البر والبحر والسيارات والطائرات والمطارات وألعاب الأطفال وأجهزة الجوال. كيف جئت كيف أبصرت طريقي لست أدري، لبست ثوب العيش ولم أستشر. وربك يخلق ما يشاء ويختار. قلت المحبة عندي لو تعلمين عبادة. الله أمر بالصلاة والصوم لا، بقراءة القرآن لا، يقول الله أمر لعيونك أسهر. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء. أتقولون على الله ما لا تعلمون. أتقولون على الله ما لا تعلمون. ليه القسوة؟ ليه الظلم؟ ليه يا رب؟ ليه هكذا يتهم الله عز وجل بالقسوة والظلم؟ وهذا المغني هو الآن تحت أطباق الثرى. يا سامع الغناء، غرك بربك الكريم. يا سامع الغناء، أين المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. يا سامع الغناء، أين الذين إذا سمعوا حكم الله ذلوا وأطاعوا وأذعنوا وانصاروا؟ يا سامع الغناء، أما تعتزل فاعتزل ذكر الأغاني والغزل، وقل الفصل وجانب من هزل. إن أهن عيشة قضيتها ذهبت لذاتها والإثم حل. مؤسسة الونين الخالد للإنتاج الإعلامي والتوزيع تقدم ألحان وأشجان للشيخ محمد العريف. من يرى سقمي يزيد وعلتي أعيت طبيبي،
لا تعجبن، فهكذا يجني الغناء على القلوب. بل قد قرن النبي عليه الصلاة والسلام بين الغناء والخمر والزنا، فقال فيما رواه البخاري: ليكونن في أمتي أقوام يستحلون الحر، يعني الزنا، والحرير والخمر والمعازف. ومعنى يستحلون أنهم يفعلون هذه المحرمات فعل المستحل لها، بحيث يكثرون منها ولا يتحرجون من فعلها، أو أنهم يبحثون عمن يفتيهم بحلها. وصح عند الترمذي أنه صلى الله عليه وسلم قال: نهيت عن صوتين أحمقين فاجرين، صوت عند نعمة لهو ولعب ومزامير شيطان، وصوت عند مصيبة لطم وجوه وشق جيوب. فسمى الغناء صوتا أحمق فاجرا لأنه لأهل الحمق والفجور. وسئل ابن مسعود عن قوله تعالى: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله. قيل: ما هو لهو الحديث؟ فقال: والله الذي لا إله إلا هو إنه الغنى. وصدق ابن مسعود وإن لم يقسم. وسئل محمد بن الحنفية عن قوله تعالى: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. قيل له: ما هو الزور؟ قال: هو الغنى، لأنه يميل بك عن ذكر الله. وقال تعالى لكفار قريش: أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. قال ابن عباس: سامدون مغنون، تقول العرب: اسمد لنا أي غن لنا. ووصف الله تعالى أحوال عباد الأصنام عند البيت الحرام فقال عز وجل: وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية. والمكاء والتصدية نوع من المعازف، وهو التصفيق والتصفير. ومن عظم خطر الغناء توعد النبي عليه الصلاة والسلام سماع المعازف بالمسخ والقذف، فروى الترمذي بسند حسن أنه صلى الله عليه وسلم قال: يكون في أمتي خسف وقذف ومسخ. قيل: يا رسول الله متى؟ فقال: إذا ظهرت القينات والمعازف واستحلت الخمر. وقال صلى الله عليه وسلم: ليكونن من أمتي أقوام يشربون الخمر ويعزف على رؤوسهم بالقيان يمسخهم الله قردة وخنازير. والقيان جمع قينة، وهي المرأة المغنية. وقد تكاثر وتواتر كلام الأئمة الأطهار والعلماء الأبرار في التحذير من الغناء. ففي المسند أن ابن عمر رضي الله عنهما خرج يوما في حاجة، فمر بطريق فسمع زمارة راع، فوضع أصبعيه في أذنيه حتى جاوزه. فقل لي بالله عليك، أزمارة راع أولى بالتحريم والترك أم هذا الغناء الذي يتغنج فيه المطرب والمطربة فيفتن القلوب ويشغل الأرواح عن علام الغيوب؟ وقال عمر بن عبد العزيز لأبنائه: أحذركم الغناء، أحذركم الغناء، أحذركم الغناء، فما استمعه عبد إلا أنساه الله القرآن. وكتب إلى مؤدب ولده: ليكن أول ما يعتقدون من أدبك بغض الملاهي التي مبدأها من الشيطان وعاقبتها سخط الرحمن. وجاء رجل إلى ابن عباس رضي الله عنهما فقال: يا ابن عباس، أرأيت الغناء أحلال هو أم حرام؟ رجل يسأل عن غناء الأعراب في البوادي الذي ليس فيه معازف وليس فيه تصوير ولا فيديو كليب ولا لباس عار ولا قصات فاتنة ولا رقصات ماجنة، غناء الأعراب في البدو، هل يجوز يا ابن عباس؟ هل هو حلال أم حرام؟ فقال ابن عباس: أرأيت الحق والباطل إذا جاء يوم القيامة فأين يكون الغناء؟ قال الرجل: يكون مع الباطل. فقال ابن عباس: فماذا بعد الحق إلا الضلال؟ اذهب فقد أفتيت نفسك. أما أبو بكر فكان يسمي الغناء مزمار الشيطان،
وسأل رجل الإمام مالكا عن الغناء فقال ما يفعله عندنا إلا الفساق. وسئل الإمام أحمد عن الغناء فقال الغناء ينبت النفاق في القلب ولا يعجبني. والشافعي سماه دياثة، وأبو حنيفة أفتى بالتحريم. فالغناء مبدأه من الشيطان وعاقبته سخط الرحمن، نعم كيف لا، وهو يحرك النفوس إلى كل قبيح ويسوقها إلى وصل كل مليحة ومليح، فهو والخمر رضيعا لبان، وهما في القبائح فرسان هان، فإذا سمعه أحد قل حياؤه وفرح به شيطانه واشتكى إلى الله إيمانه وثقل عليه قرآنه، وتراه يميل برأسه ويهز من منكبه ويضرب الأرض برجله